السعال هو عرض وليس مرضا، وهو مصاحب لأمراض تنفسية ومصاحب لأمراض قد لا تكون لها علاقة بالجهاز التنفسي. فهناك السعال الجاف، وهناك السعال المنتج للبلغم، وهناك السعال الحاد، وهناك السعال المزمن. كما نعرف أن في فصل الشتاء قد تكثر حالات السعال بسبب ظهور الفيروسات التنفسية أو الإصابة بنزلات البرد، مما يؤدي إلى تهيج المجاري التنفسية العليا أو الإصابة بالالتهابات الرئوية، مما ينتج عنها كردة فعل هو السعال. فالسعال قد يكون سعالا جافا متكررا، أو قد يكون سعالا مصاحبا لخروج البلغم، والبلغم له أشكال وله أنواع، فقد يدل على أمراض معينة وقد يدل على حالات معينة.